Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. Donc pour l'exercice 7, on a l'exercice 7 dans la page 79. On a dans la figure ci-dessous. إذن la figure ci-dessous اللي تقصدوا هما هي دي اللي كاينه على فيها لي سيركل. إذن هاد la figure قال لك هنا C est un cercle de centre A. إذن يعني السيركل هو واحد الدائرة ومركزها A. كذلك C' est un cercle de centre B et de rayon AB. يعني سميتو الشعاع ديالو هو AB. إذا لو رايون ديالو هو AB. C et C' se coupent en deux points. يعني تيتقاطعوا في جوج النقاط اللي هما O et O'. إذا هذا هو التمرين وبنشوفوا الأسئلة ديالو. إذا ركزوا معايا مزيان. إذا هنا قال لك reproduire la figure sur une feuille blanche. إذا رسم يعني هاد لا فيغور هادي اللي عندنا في واحد الورقه بيضاء اي كونسترويغ لو سيميتريك دو سيركل سي بريم ونقول او يدير المماثل ديال هاد لو سيركل سي بريم بارابور على دغوات ا او. على دغوات ا او هي هادي. اذا غادي نشوفوا كيفاش جاوبنا حنا. اذا نحاول تجمعت لكم كاع الاجابه في ورقه واحده عاديه، هي ورقه عاديه. اذا بغيت تكتب انت ليكزيرسيس 7 دون لا باج 79 numéro la question 1. Je reproduis la figure et je construis le symétrique du cercle C'. يعني بنكتب المماثل ديال هذا السيركل هذا هو C'. بندير المماثل ديالو C سكوند بارابور على ضغوات A O. هاي لا ضغوات A O حنا درنا زدناها كملناها. كانت عندنا هي A O ودرناها كملناها. إذا بغيت دير المماثل ديالها. باش دير المماثل ديالها، المماثل ديال واحد الدائرة، أولا دير المماثل ديال بالنسبه لهاد لاضوات تدير المماثل ديال المركز ديالو لو سونتر ديالو. اذا هذا هو عنده لو سونتر بي. هاد الدائره عندها السونتر ديالها، هاد سي بريم عندها السونتر ديالها بي. اذا بغيت دير المماثل ديال هاد بي ولا لو سيميتريك ديالو بالنسبه لهذا. اذا تدير واحد الخط عمودي تمشي من يعني لي باربونديكولير على ضغوات ا او تيكون متعامد مع هادي، ديرو بالمثلث وتدي واحد الخط تمدد هاد الخط حتى للفوق، ثم تدير واحد القوس. يعني تاخذ البركار ديالك هكا تحت الراس ديالو هنا في الوسط، وتدير واحد لاخك في الجهه الاخرى وتتحصل على النقطه بي. اذا ملي تتحصل على النقطه بي تدير واحد سميتو تاخذ سميتو السونتر ديال الدائره سميتو الكومبا ديالك، وتدير واحد الدائره من هنا. تدير دائره انطلاقا من هذا سميتو تيكون عندها الشعاع ديالها هو الشعاع ديال الاخر تقريبا بحال لانهم عنده تشوف الشعاع ديال هذا شحال تيسوى. اذا شحال تيساوي تدير دائره وتتعاود ترجع للسونتر الاخر اللي درتي المماثل ديالو تدير دائره بحالها وتتولي هذه هي السيميتريك ديالها. ننتقلوا للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال كلي لو سيميتريك دو سيركل سي بارابور على ضغوات ا او. اذا عطاونا بالنسبه ل ا او قال لك فينا هو لو سيميتريك كلي لو سيميتريك دو سيركل سي بارابور على ضغوات ا او. اذا هذا السيركل اللي كبير سميتو تيمر منه هذا. لاحظوا هذا السيركل الكبير ماشي هذا الصغير. هذا كان عندنا في الاول وهذا رسمنا المماثل ديالو. هذا الكبير هذا الاولاني اذا فيه هو المماثل ديالو بالنسبه لهاد لا ضغوات ا او. اذا بغيت تكتب انت لو سيميتريك، ها هو الجواب. لو سيميتريك دو سيركل سي اي لو سيركل سي lui-même car le centre A de C يعني المركز ديال سميتو ديال هاد سي appartient à la droite AO et le symétrique de A هو A نفسها. إذا وتنعرف بأنه أي مستقيم تيمر من المركز ديال واحد الدائرة فهو تيقسمها على جوج وتيكون هذاك هو لاكس دو سيميتري ديالها. إذا ومادام هو تيمر من A و O فهو السيميتريك ديالها. ولا نقولوا بطريقة أخرى A et O appartient هذوك النقاط الأولانية A et O appartient à la droite AO. Donc la droite AO est un axe de symétrie du cercle. La droite AO est un axe de symétrie du cercle C. Donc le symétrique de C est C'.
سي لوي ميم، يعني المماثل ديال هاد لا دغوات هادي سميتو عفوا ديال الدائره هادي راه هي نفسها، لان هادي تيقسمها على جوج. هذا تيكون المماثل ديال هاد نصف الدائره، وهاد نصف الدائره المماثل ديالها الجهه الاخرى لان تيقسمها على الوسط. ننتقل للسؤال الثالث. السؤال الثالث تيقول لنا montrer que la droite AB est un axe de symétrie de la figure ci-dessous. لاحظوا هادي دوك قبل ما نديرو المماثل ديال هاد الدائره الصغيره، هاد سميتو الخط، هاد لا دغوات هادي غادي نوريكم كيف هادي لا دغوات اللي تجمع بين A و B. هادي بين نشوفوها هي تكون المماثل، يعني تتقسم هاد لا فيغور ولا هاد الشكل تتقسموا الى جزئين متشابهين. اذا بغيت تكتب انت تشوفوني عندكم فين درنا هنا. اذا ها هي لا دغوات A B، ها هي رسمنا هنا وكتبنا لا دغوات A B. اذا هاد لا دغوات A B سي ان اكس دو سيميتري ديال لا فيغور كلها، يعني نساو هذا الجزء هذا درناه بالنسبه للسؤال الثاني، ولكن الشكل كي كان في الاول كان فيه دائره كبيره ودائره صغيره. تلاحظوا بان هاد لاكس هذا اللي هو A B تيقسمها على جوج متشابهين، هذا الجزء الاول من الدائره الكبيره والجزء الاول من الدائره الصغيره، ثم عندهم المماثلين ديالهم الجهه الاخرى. كيفاش غادي حنا نجاوبوا ونبرروا؟ تتقول انت لا كيسيون 3 montrons que يعني لنبين montrons que la droite AB est un axe de symétrie de la figure. هنا اذا لاحظوا معايا مزيان لا دغوات AB، هذيك لا دغوات AB اللي قلنا تتقسم هذاك الشكل على جوج. لا دغوات AB passe par A et B qui sont respectivement اللي هما على التوالي هاد النقاط A و B qui sont respectivement les cercles les centres des cercles C et C'. اذا هذيك لا دغوات هذاك المستقيم تيقسم هذوك الدوائر على جوج، و تيمر من لي سونتر ديالهم، تيدوز من لي سونتر ديالهم. قلنا لا دغوات A B passe par A et B qui sont respectivement les centres des cercles C et C'. Donc AB est un axe de symétrie des deux cercles. نقدروا نقولوا AB. لاحظوا نقدروا ندير واحد سميتو المبرهنه الاولانيه، نقدروا نقولوا بان هاد لاكس AB سي ان اكس دو سيميتري ديال هاد الدائره الصغيره بوحدها. ثم نعاودو نقولوا بانه اكس دو سيميتري دو سميتو دو دوزيام سيركل اللي هو السيركل الكبير. ومادام هو اكس دو سيميتري ديال الاولى والثانيه فهو اكس دو سيميتري ديالهم بجوج. ولا قلنا حنا جمعنا المبرهنه كلها، قلنا لا دغوات A B passe par A et B qui sont respectivement يعني هما على التوالي يعني مراكز ديال الدائرتين C و C'. Donc AB est un axe de symétrie des deux cercles. Ainsi il est axe de symétrie de la figure. إذا مادام هو محور ديال التماثل ديال سميتو الدائرتين بجوج فهو محور ديال التماثل ديال الشكل كله هو. وهكذا نكون أجبنا عن هذا التمرين السابع. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. إذا أعجبكم الفيديو بالطريقة التي شرحنا بها هذا التمرين انشروه مع زملائكم وادعمونا بالاشتراك والإعجاب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc en ce qui concerne l'exercice 8 dans la page 79 التمرين الثامن في الصفحة 77 قالك soit ABC un triangle هذه ليكون ABC واحد المثلث construire le point M le symétrique de A par rapport à la droite BC. إذا بغينا نرسموا واحد المثلث ABC وبغينا نديروا المماثل ديال النقطة A بالنسبة ل BC وبغينا نديروا المماثل ديال النقطة N بالنسبة للمماثل ديال النقطة N اللي هي سيميتريك ديال بي بارابور على دروات اسي. وهكذا يعني دوك الرؤوس الثلاثه ديالو كل واحد بيكون عنده السيميتريك ديالو بالنسبه للقاعده المقابله له. اذا غادي تكتبوا نتوما بغيت تكتب انت الرقم ديال ليكزارسيس، بغيت تكتب اكزارسيس 8 دون لا باج 79 سوا ا بي سي ان تريونغل. ها هو رسمنا التريونغل كيف ما كان الشكل ديالو ما تيهمش. اذا تنبداو ب هو الاول. كيفاش تنديرو؟ تنقبتو البركار ديال عفوا المثلث ديالنا وتنديرو هذا متعامد مع تنديروه بالمثلث ديالنا هو هذا. خاصو يكون متعامد مع هاد هاد القطعه هنا تيكون متعامد معها. وتنمددو هاد الخط هكا حتى تنوصلو تنمدو حتى تنخرجو من القاعده. وبعد ذلك حتى ناخذو البركار ديالنا تنديرو الراس ديالو هنا وتنديوه حتى عند ا. تنديرو البركار ديالنا هكا وتنديوه حتى عند ا وتندوزو للجهه الاخرى هكا. والبلاصه فين تلقاو تنديروا واحد لاخ. اذا تندوزو للجهه الاخرى بحال هكا. والبلاصه فين تعطينا داك الاخ يعني داك القوس هذا البلاصه فين تيتلاقى هذا الخط المتقطع مع الاخ تعطينا النقطه ام. ثم كذلك الجهه الاخرى بالنسبه لبي تنمددو هذا الخط من بي لهذه القاعده اللي مقابله معاه وتيكون متعامد معاه. اذا هذا تيكون متعامد معاه هنا
90 درجه، كذلك هذا تيكون فيه 90 درجه، وهذا الاخر كذلك تتكون فيه 90 درجه، وتنمددوهم وتنديروا المسافه اللي تتفصل بين بي مع هذه النقطه هنا، تنديرها بلا سميتو البركار، وحتى البلاصه فين تيتلاقى داك القوس مع داك الشراطيج تعطينا لو سيميتريك ديال بي. اذا تلقاو السيميتريك ديال بي هو ان، والسيميتريك ديال سي هو بي، وهكذا سميتو تكونوا سميتو كملنا. وبنا بغيت تكون تكتب انت جو كونستروي لي سيميتريك ديال بوين ا بي اي سي ريسبكتيفمون بارابور ا بي سي. اذا بالنسبه ل ا فهي بغيت قالت لا سيميتريك بارابور على لا دروات بي سي. بالنسبه ل ا سيميتريك ديالها بالنسبه لهذه القاعده، بي سيميتريك ديالها اللي هو ان بالنسبه لهذه القاعده اللي هي ا سي. وبالنسبه للسي السيميتريك ديالها اللي هو بي بالنسبه لهذه القاعده. وهكذا نكون جبنا عند التمرين الثامن. ننتقل الى التمرين التاسع. كيف تشوفوا عندنا التمرين التاسع تيقول recopier sur une feuille blanche la figure suivante. اذا بغينا ننقلوا بحال هذا سميتو هذا الشكل هذا اللي هو فيه او ا يو بي. اذا فيه 4 نقاط وفيه واحد النقطه في الوسط. اذا قال تيطلبوا منا هما قال لك روكوبي، تيقول لك كونستروير لو سيميتريك. الجهه الاخرى في الصفحه 8 تيقول لك كونستروير لو بوين او بريم، يعني المقابل ديال هاد او اللي هو او بريم لو سيميتريك ديالها بالنسبه لهاد لا دروات ا يو. اذا نتوما بغيت تجاوبوا بهذه الطريقه. بغيت تكتب رقم التمرين ليكزارسيس 9 جو روكوبي لا فيغور. تتبدا لا فيغور الاولانيه هي هكا، هذه اللي رسمتها انا بالاخضر. كعطاونا هنا بو يعني بي او ا يو، ثم عطاونا هذه النقطه. اول حاجه بغيت ديرها هو السيميتريك ديال هذه النقطه هذه او. عندنا جوج طرق، اما نستعملوا المثلث تنديروه متعامد مع هذا، ولا تنستعملوا البركار. البركار ساهل، تناخذوا البركار ديالنا وتنديروا الراس ديالو المره الاولى في ا، وتنجيبوه حتى عند يو، تندير واحد لاخك واحد القوس الاول، وتنعاودوا تنجيبوه المره الثانيه عند يو وتنديوه عند او، تندير واحد لاخك البلاصه فين تيتلاقاو هنا تنسميوها لو سيميتريك ديال هاد او بريم، هي السيميتريك ديال او بالنسبه لهذا المستقيم اللي هو ا يو. اذا ثم بعد ذلك تنديروا لي سيميتريك ديال النقاط كلهم. السيميتريك ديال او في الجهه الاخرى تعطينا نفس الشيء، وكذلك السيميتريك ديال تيبان لكم بانه راه ما متعامدين، ولكن هما متعامدين لانه ماشي تنشوفوا هذا الخط، هاد او متعامده مع هنا وهاد او متعامده مع هذه هنا، بري متعامده. كذلك بي راه ماشي تنشوفوا هذا تيبان لينا مايل، راه لا راه الشكل هو اللي مائل. اما الا جينا نشوفوا لما سميتو لي سيميتريك لي بوين كي سون سيميتريك تيبانوا راه متعامدين. شفتوا هنا تيبانوا كانهم تيديروا واحد الزاويه قائمه هنا. اذا هنا تكون عندها واحد الزاويه قائمه. كذلك بالنسبه ل او اي او بريم. اذا باش تديروا سميتو تبداو ب او تديروا السيميتريك ديالو بالنسبه لهذا سميتو بالنسبه لا دروات ا يو، ثم بعد ذلك تديروا السيميتريك ديال او في الجهه الاخرى هي تديروا او بريم، ثم بي كذلك تنديروا بي بريم. وتيسولونا قال لك كونستروير لو سيميتريك ديال بي او ا يو بو، يعني انه ترسم ملي تتكمل هذوك النقاط تتصل بيناتهم وتعطيك واحد الشكل يعني مقابل للشكل الاخر تيكون شي يشبه ليه. وهكذا نكون انجبنا عن التمرين التاسع. اتمنى يكون اعجبكم الفيديو، انشروه مع زملائكم وادعمونا بالاشتراك والاعجاب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.